عسلامة باللي يسمعوا فينا الكل. مرحبا بكم في حلقة جديدة من اي بي بودكاست. اور جيستس نتاع الحلقة الجديدة معناتها باش يكونوا من لورغانيزاسيون ايسيك. ان شاء الله نتعرفوا على ايسيك اكثر ونتعرفوا عليكم انتم اكثر. نبداو بليديز فيرست. تفضل. عسلامة الناس الكل. جو مابيل ملكة نويرة، عمري 21 سنة، étudiante en droit, troisième année سنة، vice-présidente chargée d'échange في IC Cadromet. تعرفوا محمد العجيلي، عمري 23 ans، نقرا في ليسات الكتروميكانيكال انجينيرينغ و في بي او جي تي اي تي ان انجينيرينغ، اوت جوينغ جلوبال تالنت، ريسبونسابل على تسكي لي معناها لي بروفيل انفو و انجينيرينغ. تعرفوا بكم صوت. عسلامة ملكة محمد. به كان تزيدوا تعرفونا على ايسيك شنية معناتها برشا كلام صعيب هذا اوت جوينغ وما ادري شنو معناتها. كان نبداو بشويه شنو هي ايسيك، شنو تعمل؟ ISEC هي أورغانيزاسيون انترناسيونال موجودة في أكثر من 120 دولة. أول ما تخلقت عام 48. دونك البيوت نتاع ISEC في الأول كان إنه نقربوا لي جون لبعضهم، دونك نخلقوا ان ايشانج كولتوريل بين برشا عباد باش الناس كل تعرف على ثقافات بعضها وما يصيرش كل ميساندرستاندينغ اللي صار في الحرب العالمية الثانية. دونك هيك كانت خلقت ISEC. بعد بشوية بدأت تكبر الأورغانيزاسيون، كل مرة تقدم في بلاد وكل شيء لين جت لتونس. و IC Cadromet في سوسة عنا من 2009، دونك سنة عملنا 12 سنة كهو. باهي دونك حسب ما نفهم كما نقولوا احنا باش اساك تقرب البلدان لبعضها هكا بالثرو ليشانج. افكتيفمون كان تحكيوا لي على ليشانج هذا معناتها شنو معناتها كيفاش يتمثل وكيفاش؟ جوست باش نزيد على كلام ملكة اللي هي قالت معناها انه ليدي نتاع ايسيك والا الاورغانيزاسيون هذه تبنيت جوست باش تقرب العباد لبعضها وباش تحل مشاكل نتاع العباد هذوك. علاش؟ خاطر نشوفوا انه الامباثي هي من الحاجات اللي تنجم تنقص من برشا مشاكل. دونك احنا وي بيليف انه كان العباد الكل تعرف لي كولتور ولا تعرف العباد هذوكم كيفاش قاعدين يعيشوا، راهو وي وونت جادج العباد هذوكم، معناها ماناش باش نقعدوا نجادجيو في العباد هذوكم وباش نفهموا علاش العبد هذاك تصرف هكيكا ولا علاش العبد هذاك يخمم هكيكا اون سو بازون على البلاصه اللي هو يعيش فيها ولا على الكولتور اللي هو ينتمي لها. بي ابار الحاجه هذه كيف ايسيك تخدم على الديفلوبمون بيرسونيل نتاع لي جون اترافير لي ستاج هذوما، واللي وي بيليف انه if we put معناها اليوث والا لي ستوديون في practical experiences ولا في challenging environment، والحاجه هذيك باش تخرجهم من الكومفورت زون نتاعهم واللي باش تخليهم يعاملوا على رواحهم ويخموا لازمني انا تو نولي نعامل على روحي، لازمني انا تو نوقف روحي، والحاجه هذيك باش تخليهم يديفلوبيو رواحهم. معناتها حسب ما نفهم معناتها من كلامك ايساك is run by youth، معناتها مش فما شكل عبد كبير معناتها to develop اليوث. فوالا اي عبد باش يخرج في ستاج ايسيك والا باش يكون ممبر في ايسيك لازم يكون عمره بين 18 و 30 سنه، وجينيرالمون نقبلوا لي زيتيديون اللي هما مازالوا قاعدين يقراو ولا مازالوا دوبلا كملوا القرايه نتاعهم. بيتو بعد ندخلوا في سبيسيفيكس معناتها نتاع كل واحد كيفاش تكون ممبر ايسيك وكيفاش تخرج ستاج نتاع مع ايسيك. اما جوست تفسروا لي شنو هي لي زيشانج اللي قاعدين تخدموا عليهم معناتها. معناتها تقصد لي برودوي هكا ولا بون برودوي؟ شنو برودوي معناتها الحاجات اللي تخدموا عليهم انتم؟ باهي واضح. دونك في ايسيك لي ستاج نقولوا لهم دي برودوي. فما دي برودوي à l'échelle locale وفما دي برودوي à l'échelle معناها international tout ce qui est des programmes d'échange وكل شيء. دونك parmi les produits locaux اللي هما الايوا engage with ايسيك اللي هما يصيروا دي كونفيرونس كيما يوث سبيك فورم، معناها دي كونفيرونس وين باش يكون فما دي سيسيون والا دي اسباس تاع ديفلوبمون اما على ليشيل لوكال. معناها بار اكزامبل ايسيك كادروميت هي تنظم سيمينار ولا تورغانيزي سيمينار هذيك ولي بارتيسيبون يكونوا من معناها من لي ستوديون اللي يقراو في سوس. كيف فما حاجه اخرى اللي هي تويكا وي ار نوت رانينغ الحاجه هذيك، اما فما سام السيز اللي معناها فما سام السيز ولا سام انتيتيز اللي قاعدين يخدموا على الحاجه هذيك اللي هي لوكال فالنتير.
لوكال فالنتير هذه كيما نقولوا في تونس باي ذا واي فما 11 لوكو. كان الحاجه هذه جات معناها صايره في تونس كيما نقولوا فما عباد تخرج من لوكال بارد ولا من لوكال يونيفرسيتي. هذوما دي لوكو موجودين في تونس ويجيو يبارتيسيبيو في دي بروجي فولونتير في سويسرا. هذا شنو نقصدوا بلوكال فالنتير؟ تعملوا ايشانج في وسط البلاد تونس معناتها ما تخرجوش البر. بالضبط. وادرومات معناتها هي الايساك اللي موجوده في سوسه. بالضبط واضح. باهي بنتعديو تويكا لي برودوي الاخرين اللي هما مينلي دي بروغرام ديشانج. فما 3 برودكتس: جلوبال فالنتير وجلوبال جلوبال تالنت وجلوبال تيتشر. واضح. كان تحكي لنا معناتها عليهم شويه. مثلا نبداو بشوي جلوبال تيتشر شنو هذا؟ شنو معناته؟ الجلوبال تيتشر هو برودوي ديديي للي ستوديون اللي يقراو تيتشينغ معناها يقراو دي لونغ فرونسي انجلي. دونك ينجموا يخرجوا في ستاج اللي باش يمشيو يقراو في دي يونيفرسيتي اخرين في بلدان اخرين كيما تركيا كيما انديا كيما برازيل. دونك باش يمشي الحاجه هذه باش تبوستيه هو باش يقوي في الكارير نتاعو ولا يقوي في الاكسبيريونس نتاعو اللي باش تخليه معناها بعد يلقاها فاسيل باش ينتجري روحه في لافي بروفيسيونيل. باهي مش نسألك على حاجه صغيره. انت قلت لي كيما تركيا وانديا وشنو هذوك معناتها الاكزامبل هذوك نقولك هاو موجودين. مثلا كي نحب نخرج لوروب ولا ما عرفش يعني امريكا نحب نخرج ستاج امريكا كيفاش نعمل؟ دونك لهنا جوست شنو ندخلوا في شويه معناها باش ندخلوا بلوز او موان في لي ديتاي اللي ديباندز على برشا حاجات. معناها كي نحكيو على بلدان راهي ديباندز على الفيزا اسكو تنجم تاخذ فيزا للبلاد هذيك ولا ديباندز على البلاد هذيك اسكو هي معناها از رانينغ معناها اسكو الانتيتي هذيك از رانينغ البرودوي هذاك ولا. كيما قلت لك فما اوت جوينغ جلوبال تيتشر كيف فما اوت جوينغ جلوبال فما انكامينغ جلوبال تيتشر. شنو نقصدوا باوت جوينغ؟ اوت جوينغ هي انه ديبارتمون اون كونتاكت مع لي زابليكون مع لي ستوديون وهي اللي تخرج العباد هذوكم باش يمشيو لديزونتيتي. فما عباد اللي لازمهم يتلهيو بهم واللي هي الديبارتمون هذه انكامينغ جلوبال تيتشر كيف اوت جوينغ جلوبال تالنت انكامينغ جلوبال تالنت. باهي معناتها انت قلت لي دي برودوي الاخرين كان ذكرني بهم شويه. فما جلوبال تيتشر شنو هما الاخرين؟ فما جلوبال تالنت وفما جلوبال فالنتير. باهي شنو هو التالنت؟ تيتشر هاو كظاهره معناتها مش يخرج كتيتشر مش يقري. تالنت شنو نقصدوا به؟ لهنا جوست ماهيش كومباريزون اما جوست باش نقرب لك بين لي برودوي انه جلوبال تيتشر وجلوبال تالنت يتشابهوا في برشا حاجات. جوست برودوي يفوكس على فيلدز معين على دي فيليير معين كما قلت لك معناها اللي عباد تقرا تيتشينغ باش تطلع دي بروف ولا باش تطلع معناها تقري. وفي الجلوبال تالنت فما فيلدز معينين اللي هما الفيلدز هذوما فما اي تي انفورميشن تكنولوجي فما انجينيرينغ بزنس ادمنستريشن ومشتقات البزنس ادمنستريشن معناها تسكي فاينانس اكاونتينغ حاجات كيف هكيكا ماركتينغ. هذوما هما معناها الفيلدز اللي في جلوبال فالنتير. هذه معناتها فالنتير تحسها معناتها ستريت فورورد هذول معناتها مش تخرج تعمل ستاج فولونتير. باهي ستاج فولونتير كيفاش هذا؟ باهي جوست ستاج فولونتير خاطر انا معناها ريسبونسابل على الديبارتمون اوت جوينغ جلوبال تالنت وهي مولكه معناها هي ريسبونسابل على الانكامينغ جلوبال فالنتير. دونك هي باش تفسر لك. دونك مولكه تفسر لنا. باهي ان فيت ريسبونسابل ايشانج دونك شارجي بديبارتمون اللي هي تتسمى اي جي في والا انكامينغ جلوبال فالنتير. دونك احنا شنو نعملوا؟ نحكيو مع الجمعيات اللي موجودين في سوسه ينجموا يكونوا جمعيات والا دي زيكول والا دي انستيتيوشن غوفرنمونتال. نبروبوزيو عليهم الفكره نتاع ايسيك راني نجم نجيب لك دي ستاجير من برا. العباد هذوما باش يجيو لهنا لسوسه باش يعديو 6 جمعات. البيوت نتاع ستاج
فولونتير نتاعهم هما انهم يخلقوا ان شانجمون و امباكت في الكوميتي معناها لوكال نتاعنا ويخلقوا ان امباكت في سوسه سورتو. دونك شنو نمشيو نعملوا نمشيو نكلموا الجمعيه. عندنا 16 هدف من اهداف التنميه المستدامه كنت تعرفوهم الكل. دونك نختاروا واحد من الهدف هذوكم واحد من الاهداف هذوكم نمشيو نبروبوزيوها على الجمعيه ولا على العبد اللي باش نخدموا معاه. كان وافق دونك نصحوا ان كونترا ونهبطوا لابليكاسيون هذيك ولا لوبورتونيتي هيك في البلاتفورم نتاعنا اللي هي isec.org. ومن بعد يبداو يجونا برشا عباد من جميع انحاء العالم يبداو يابليكيو واحنا نعدوا لهم دي زونتروتيان. ومن بعد لين يجي الصيف يجيو بحذنا في الصيف. بالنسبه للاوت جوينغ جلوبال فالنتير دونك شنو يعملوا بالضبط؟ دونك يجيبوا دي ستوديون توانسه ويعطيوهم لوبورتونيتي انهم كيما احنا باش نستقبلوا لهنا العباد اللي جايه من برا هما باش يخرجوا دول اخرى يعيشوا اكسبيريونس فولونتير يخدموا في جمعيات. تنجم تمشي تقري صغار تنجم تخدم حاجه عندها علاقه بالانفيرونمون تنجم تخدم في ملجأ نتاع حيوانات. اذا كانك تقرا في الميديسين مثلا في مصر الحقيقه حاجه طايره على الاخر معناها يهزوهم باغ اكزومبل يخدموا في سبيطارات ينجموا معناها بالحق في الانكومينغ جلوبال فالنتير ولا في الجلوبال فالنتير برودكت اون جينيرال اتس فيري دايفيرس معناها اي عبد من اي باك جراوند راهو ينجم يخدم ان ستاج فولونتير وينجم يكون ستاج هذايا في اي حاجه هو يحبها با نيسيسيرمون عندها علاقه بقرايته. معناتها مش كيما الجلوبال تيتشر ولا الجلوبال تالنت معناتها لازم يكون عندك يا اكسبيرينس يا حاجه معناتها حسب قاري عليها معناتها حاجه بروفيسيونيل تخدم باش تخرج تخدمها. دونك كيما اي دومين ينجم يخرج جلوبال فالنتير. بحسب ما فهمت انت تخدم في الانكامينج جلوبال فالنتير معناتها العباد اللي مش يجيو من برا يجيو لتونس. فما الاوت جوينغ زاد جلوبال فالنتير كيما كان يحكي معناتها محمد العجيلي على مش يخرجوا لبرا يعملوا ستاجات فولونتير هكاك معناتها واضح. باهي شنو اخر معناتها مثلا انتم قلت لي مش يجيبوا جماعه لتونس معناتها كيفاش اني نحب نخرج كيفاش البروسيدور كي تحب تخرج سهله على الاخر ان فيت احنا موجودين بارتو معناها اي سي كادغومي تلقانا ساعات عاملين دي ستان في لي فاكولتي سينو تنجم تكونتاكتينا على الباج فيسبوك والا او بير دي كا تدخل للسيت isec.org دوبلا تعمل كونت يو ويل بي الوكيتد معناها باش يربطك الكونت اوتوماتيكمون بعبد موجود في الكوميتي لوكال نتاعنا نجم يكون فيس بريزيدون والا تيم ليدر ولا ممبر العبد هذاك باش يكلمك وباش ياسوري الاكسبيريونس نتاعك من الاول للاخر. واضح معناتها مش بالضروره نكون ممبر ايسيك باش نخرج اي عبد نجم يخرج في ستاج. واضح. وشنو هما البنفيتس معناتها اللي مش نجم نخاف من ستاج ايسيك معناتها اسكو سو سوا فولونتير ولا تالنت ولا تيتشينغ؟ باهي اول حاجه باش تقوي في السي في نتاعك على الاخر معناها نصور الناس كل سورتو لي ستوديون ياسر يخمموا في حكايه سي في. دونك لو فات لي انك باش تخرج من دوله معناها من دولتك لدوله اخرى ديجا هذه اكسبيريونس معناها ابار لو فات لي باش تكون موجوده في السي في اما اللي انت باش تعيش في انفيرونمون ياسر دايفيرس. اش معناها ان نحكي لك دون اكسبيريونس كي نجيب عباد معناها عباد من برا تصور انت مصري عايش مع واحد من سريلانكا مع واحده من برازيل مع عبد من فرنسا مع عبد من انجلترا بالحق العباد هذوما الكل تقام عايشين فردار ويخدموا فرد بروجي. دونك انت تنجم هنا تتخيل كميه الشانجمون والا معناها الديفلوبمنت اللي باش تصير العبد اللي باش يعيش في الانفيرونمون هذاك ابار لو فيت اللي هو باش يعيش في انفيرونمون ياسر دايفيرس ديجا هو بيدو ماشي لدوله اخرى دونك كولتور اخرى كومبليتمون. دونك عباد جدد باش تعرف على عباد باش يخرج برشا من الكومفورت زون نتاعو باش يعرف كيفاش يولي يتعامل في دي سيتوياسيون كريتيك. اذا كان مثلا نعرفش ان يتنجم ساعات تصير انه عبد مثلا يخرج في فواياج ولا حاجه وتدفع عليه الفلوس ولا يمشي في ستاج تدفع عليه الفلوس. دونك لهنا العبد باش يولي يادابتي روحه لكن الحاجات ولا تشالنجينغ انفايرمنت اللي باش تحط قدامه ابار هذا الكل العباد اللي باش يقابلهم الاكسبيريونس اللي باش يعيشها الامباكت اللي باش يخلقوا في اي بروجي كلكو سوا باش يكون جلوبال فالنتير ولا جلوبال تيتشر ولا جلوبال تالنت فما ان مينيموم تاع امباكت ولا نتاع شونجمون باش يتخلق للعبد هذاك هو بيدو وللعباد اللي باش يخدم معاهم. دونك نتصور اتس وين وين سيتويشن في حاله الكل. دونك كما كنتوا تحكيوا من الاول على الاتشيفمنت تاع الجول نتاع الكالتشر اكسشينج معناتها كي انت تعرف العباد الاخرين كيفاش تعيش ولي تفهمهم اكثر وكما نقولوا احنا النيفو نتاع الامباثي نتاعك يطلع به. انت زاد قلت انا زاد الانكم جلوبال فالنتير مش يجيو دي ستاجير من برا اسكو تستحقوا شكون يعاونكم ولا دي ممبروات معناتها نتاعكم انتم هكا هو اسكو معناتها تستحقوا شكون يجي يعاونكم تخدموا معناتها يديليفر
الاكسبيرينس للعباد اللي مش يجيكم لتونس ولا لا؟ ان فيت العباد اللي جايتنا لهنا معناها احنا اون جينيرال نتلاهاو بهم. سينو فما حاجه في ايسيك بون بور لو مومون في ايسيك ادغومات مازلنا قاعدين نخمو فيها اللي هي تتسمى جلوبال هوست. دونك لو فيت العبد هذاك باش يجي لازمنا احنا نسكنوه. دونك ساعات نحلوا كيما الابليكيشنز للعباد اللي يبداو انتريستد ولا هوستيو عباد قبل من برا تولي كيما الكاوتش سيرفينغ. دونك العبد هذاك يجي يعيش معاك. دونك باش نجيب لك ان اترونجي اللي هو باش يخدم في ان بروجي فولونتير وكل شيء دونك ينجم يعيش معاك في الدار. ابار هذا الكل عندنا دي بروجي اللي هما محلولين معناها تو بابليك. دونك اي عبد ينجم يجي يحضر. عندنا بروجي على الهيومن رايتس محلول. عندنا ان بروجي اللي هو عندنا تو براتيكمون 6 سنين نخدموا فيه للليسيان. دونك نتصور اي اتيديون عنده خو ولا اخت ولا اي عبد يكون منه دي ليسيان باش يصير في ليسي لي لوميير. دونك البروجي هذا بيوند ليميتس البوت نتاعو هو انه وي ديليفر الاسنس نتاع ايسك but الاسنس won't be delivered by ايسكرز themselves اما من عند العباد اللي جايه من برا. دونك بيوند ليميتس هو بروجي ديفلوبي في لي جون باش نعطيوهم هكا اوبورتونيتي قبل ما يطلعوا للونيفرسيتي انهم يديفلوبيو ويبنيو رواحهم برواحهم. ابار هذا كل عندنا دي ايفينمون في الصيف يتعاملوا كيما جلوبال فيليج. ما عادش كان سمعت بيه ولا ريت. دونك الجلوبال فيليج هذايا العباد اللي جبناهم الكل كلكو سوا جايين مع الانكامينج جلوبال تالنت ولا جايين مع الانكامينج جلوبال فالنتير. العباد هذوما باش نحطوهم الكل معناها في بلاصه بوبليك باش يجيبوا الميكليت تاع بلادهم اللبسه نتاع بلادهم وباش نعملوا كيما الكروس كولتشرال اكسشينج بين هما وبين التوانسه. دونك في بلاصه اون بوبليك بالحق ان ايفينمون محلاه على الاخر. ديجا عندنا ان فيديو صار في 2019 حاجه مزيانه برشا وان شاء الله السنه معناها كي خلتنا الكورونا اسبيرون باش نعملوا ان ايفينمون كيكا. واضح. باي اني مانيش ممبر معناتها ايسيك. كيفاش نجم ندخل ايسيك وخاطر كنتو حكيتوا لي على البيرسونال ديفلوبمنت اللي يصير في ايسيك كيفاش يصير البيرسونال ديفلوبمنت هذاك ومعناتها كيفاش نكون ممبر ايسيك؟ تفضل. دونك لهنا في ايسيك معناها تصير فما ريكروتمون معناها فما وقت تاع ريكروتمون. النورمال سيتويشن الحاجه هذه تصير معناها مرتين في العام. مره في اكتوبر مره في سبتمبر اكتوبر معناها البريود هذيك والمره الثانيه جانفي فيفري. دونك يتحل فما فورم نتاع ريكروتمون. الفورم هذيك معناها يقيدوا فيه عباد ابار هذيك بعد العباد هذوكم معناها توصل لهم انفيتاسيون نتاع ايسيك دي. لهنا نحكي في الايسيك دي هذا معناها نفسروا لي برودوي نتاعنا نفسروا ايسيك شنو هي تعمل ايسيك اورغانيزاسيون شنو هي الفيزيون نتاعها وشنو هي البيت نتاعها وكل شيء. وبعد كان معناها يهبط كي تاسك ماهوش بالحق ماهوش تاسك معناها فانكشنال ولا حاجه اما الاخر باش نزيدوا نعرفوا معناها الكانديدا هذاك اكثر. والفاينل ستيب اللي هي الانترفيو ودونك ليفالواسيون معناها ولا سيليكشن نتاع لي كانديدا نتاع لي نوفو ممبر تصير اترافير معناها 3 حاجات هذوما وناخذوا ديسيزيون ويولي عندنا معناها دي ممبر جدد معناها. واضح. معناتها خلينا نفسروها شويه معناتها تاسك شنو تقصد بيه معناتها شنو هو التاسك؟ تاسك فور اكزامبل ياخذ اس دي جي من الاخر التاسك مينلي باش نعرف العبد هذاك بيرسونيلمون معناتها باش تشوف العبد هذاك كيفاش يخمم ولا كيفاش باش يجاوب على معناتها يكونوا فورم دي كاستيون هو يجاوب عليهم بالضبط هكيك. دونك كيف لي كاستيون معناها مينلي باش نعرف العبد هذاك اسكو هي ويل ادابت للفاليوز نتاعنا ولا لا. دونك عبد معناتها كيما نقولوا احنا عمره ما عدى انترفيو ولا عمره ما جاوب على دي كاستيون حتى معناتها دي كاستيون بالنسبه للشخصيه نتاعو هو هكا حتى من دوبا ما دخل ايساك قبل ما يدخل اصلا ايساك يعدي انترفيو ويجاوب على الحاجات هذوما يبدا يعرف في روحه ويكتشف في روحه اكثر. واضح. معناتها كيما هكا نقولوا احنا البيرسونال ديفلوبمنت معناها البروسيس تاع ريكروتمون ديجا كيف لينيسياسيون تاع لي ممبر معناها تبدا تدخلوا في الفيزيون معناها تبدا تنتجري في الفيزيون والا في لي بيوت والجولز نتاعك من اول تاتش بوينت تصير لك مع لي كانديدا ولا مع لي نوفو ممبر. واضح. وبعد كي يكون ولي ممبر كيفاش معناتها شنو باش يعمل الممبر وكيفاش شنو باش تزيدوا الاكسبيرينس نتاع ايساك كممبر ولا بي. دونك في ايساك لهنا فما learning space ولا learning environment اللي هما اول حاجه معناها الاكسبيرينس نتاعك انت كممبر. فما الاكسبيرينس اوسي اللي هي organizing committee. دونك احنا
كأي لوكال معناها في ايسيك عنده معناها عنده دي كونفيرونس لوكال. في لي كونفيرونس لوكال هذوما يكونوا فما دي سيسيون كل شيء. دونك يطلع تيم اللي هو باش يكون ريسبونسابل على الاورغانيزاسيون او ريسبونسابل على اللوجيستكس نتاع الكونفيرونس هذيك. دونك ديورينغ ليكسبيريونس هذه تلقاك باش تمشي تكونتاكتي عبد على سبونسورينغ والا باش تمشي تحكي مع عبد باش هو يسيبورتينا في سام لوجيستكس. الحاجه هذه كيف ماكش تعمل فيها معناها فما سام بيبل ما كانوش يعملوا فيها قبل باش يلقاو رواحهم كيف قاعدين يخرجوا من الكومفورت زون نتاعهم. واول مره باش كلي باش يتراكي ماهوش باش يعرف كيفاش يحكي مع العبد هذيك. بعد بالبراكتس المره معناها مره بعد مره باش يلقى روحه سي بون ولا يعرف يحكي مع العبيد ولا يعرف يكونفنسي العبيد. كيف فما دي بوزيسيون اخرين اللي هما اي اس تيز ولا ان اس تيز ولا جي اس تيز اللي هذوما entity support team ولا national support team ولا global support team. بي لي بوزيسيون هذوما كيف تعبط فيهم دي زابليكاسيون اللي باش تخدم مع البيرو ناسيونال اما فيرتشوالي. دونك تكون عندك ابار جي دي نتاعك كممبر ولا كتيم ليدر تكون عندك جي دي اخرى اللي هي national support team. الحاجه هذه كيف باش تخليك تتعلم تشوف البيرو معناها كنت تشوف الخدمه نتاعك من بيرسبكتيف لوكال باش تولي تشوفه من بيرسبكتيف ناسيونال معناها تشوف البيرو ناسيونال كيفاش هو يخمم. دونك كيف الحاجه هذيك باش تخليك تتعلم. سامحني معناتها كما نقولوا احنا مش بالضروره تكون مع تونس انت قلت فيرتشوالي معناتها تنجم تكون مع بلدان اخرين. اي اتس اوبن فور انترناشونال. دونك حتى هذه معناتها حاجه كما نقولوا احنا تقرب العباد لبعضها وتعلم الكولتور نتاع عباد اخرين من البر. اكزاكتومون حاجه باهيه. نورمالمون معناتها بريس كملنا نرجعوا للستاجات معناتها كيفاش نخرجوا الستاجات معناتها نكونتاكتيو الباج فيسبوك نتاع ايسيك ولا قلت لي اعمل اكونت في ايسيك.org اللي هو السيت نتاعكم اوفيسيال. بي دونك باش نرجعوا توريكاب معناتها نرجعوا للستاجات باش حد حاجته باش يكونتاكتيكم ما يشوف كيفاش معناتها. بي دونك لهنا اول حاجه تنجم تعملها واللي هي اسهل حاجه تنجم تعملها انه تسال على ممبر ايسيك في المارشي نتاعك والا في الريجيون نتاعك. شنو نقصدوا بالمارشي؟ انه لي زونيفرسيتي معناها ايسيك ادريميت المارشي نتاعها هما لي زونيفرسيتي اللي موجودين في سوسه. لهنا تكونتاكتي معناها اي عبد معناها يعرفوا تساله معناها حتى لو كان هو ماهوش من الديبارتمون اللي انت لازمك تخرج فيها هو باش يعاونك معناها خاطر ديجا عنده لي كونتاكت نتاع الديبارتمون الاخر. سينو حاجه اخرى تنجم تعملها انه تدخل سيت isec.org. لازمك كي تجي تعمل معناها في السبسكريبشن نتاعك معناها ولا في الساين ان لازمك تحط فاك من سوسه. دونك لهنا كي تحط فاك من سوسه فما حاجه اسمها اوتو اساينمنت. احنا عندنا بلاتفورم اخر ابار isec.org اللي نتراكيو بيه معناها السبلاي نتاعنا والاكسشينج بارتيسيبانت نتاعنا وليزابليكاسيون نتاعهم. كيف فما حاجه اسمها كيما قلت لك اوتو اساينمنت اللي ديجا باش تالوك العبد هذاك عند الفي بي ولا في الديبارتمون اللي هو معناها انتريسي به. دونك من لي كيستيون وقت اللي تجي تعمل معناها في السبسكريبشن نتاعك باش يقول لك معناها انو البرودوي اللي انت انتريسي بيه. دونك كما كنا نحكيو فما جلوبال تيتشر وجلوبال تالنت وجلوبال وهذا حسب انت شنو تقرا معناتها بالضبط ولا انت شنو تحب تخرج. خاطر كما قلنا نحكيو جلوبال فالنتير نجم يخرج له اي واحد واضح. وجلوبال تالنت وتيتشر حسب القرايه نتاعك انت ولا بالضبط صحيح. اما هو باش يحط معناه هو ينجم يكون يقرا مثال تيتشنج نجم يكون يقرا في الفاكولتي دي ليتر اما يحب يخرج فالنتير. دونك parmi les questions اللي باش يسالوا له معناها انو لي برودوي اللي انت انتريسي بيه. دونك يحط هو جلوبال فالنتير كيما قلت لك اوتو اساينمنت باش تهزو للديبارتمون جلوبال فالنتير معناها لي كونتاكت ولي زانفو نتاعو الكل اللي حطهم هو في السيت ديجا باش يوليو معناها ظاهرين للديبارتمون هذيك. واضح. وقلت لازم يحط فك من سوسه وكان مثلا نقرا في تونس. بي كان تقرا في تونس احنا حتى لو كان حطيت فاك في سوسه وانت من سوسه معناها انت تسكن في سوسه وحبيت تخرج مع ايسيك ادروميت لا ما نجموش نعملوا الحاجه هذه خاطر لهنا
كل لوكال ريسبونسابل على المارشي نتاعو، كل لوكال ريسبونسابل على ليزونيفرسيتي نتاعو. دونك حتى لو كان احنا باش يجينا معناها اتيديون هو من سوسه معناها عائلته من سوسه ما يقرا في تونس، رانا باش نفورميو عليه اللوكال اللي هو ريسبونسابل على الفاكولتي اللي يقرا فيها هو، وهما يكملوا معاه في البروسيس. سينو الحاجه الوحيده اللي نجموا ان نخرجوا منها معناها عباد تقرا في بلايص اخرين ماهيش تقرا في سوسه، اللي هما لي زونسيان ممبر ولا لي زالومنا. معناها شنو نقصدوا باللي زونسيان ممبر؟ اللي كان ممبر في اي سي كادروميت، مثال قرا ليسانس في سوسه وبعد ولا يقرا مثال ماستر ولا انجينيوري في تونس. دونك العبد هذاك بقى عنده الحق يخرج مع بالضبط مع ادرومات. بالضبط واضح. دونك عايشكم على خاطر جيتوا لنا وفسرتوا لنا ايساك وكل سي بون كمان. يعطيك الصحه. عايشك.